شيخ خالد. قبل ان نصلي على محمد وال محمد. محمد وآل محمد. طبعا احنا نشكركم ناشئين سلطانة الجنوب على هذه الدعوة. طبعا ايمانا منا انه احنا ندعم الرياضة بكل صنوف. احنا طبعا تعرفون فريق رواد، لكن دعما للشباب ودعما لاخواننا الناشئين احبابنا، احنا جايين اليوم نسوي لكم دعم معنوي. وبمناسبة انتهاء هاي السنة ان شاء الله، سنة 2020 السنة المشؤومة، ان شاء الله سنة 2021 سنة خير عليكم جميعا، واتمنى لكم الموفقية ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي السنوات القادمة تطلعون من عندكم الواعيب وان شاء الله نفتخر بكم حبيبي حسين. نتمنى لكم الموفقية، نتمنى لكم النجاح ان شاء الله بمشوار كرة القدم. شعارنا احنا كرواد بابا جبار انه كرة القدم تجمع ولا تفرق. احنا نلعب كرة القدم لاجل الونسة، لاجل التعارف، لان انا شلون راح اعرفكم لو ما كرة القدم ما اعرف. فهي كرة القدم هذا هي اهم صلة بين الشباب. اخوانكم اليوم الرواد اجوا وحضروا وقالوا لازم نجي نحضر هاي المباراة، ونقدم شكرنا لكم، بالتوفيق لكم ان شاء الله. ورحم الله شهداء العراق. وهذه هديه طبعا صوره الكابتن حسين، هديه الكابتن الفريق سلطانة الجنوب. كابتن الصورة. ياخذ صورة. يستاهل. حسن، حسن، صورة حسن. تحياتي لكم جميعا، وعلى قولة اللي يقول عيد ميلاد، يعني اليوم سويت عيد ميلاد بمناسبة هاي السنة، سنة 2021، إن شاء الله سنة خير عليكم جميعا. نشكركم، نشكر الإدارة، إدارة ملعب القرنة على هذه الدعوة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عدي، يلا ابوي تعالوا نشوف السيف. يلا حسن. يلا شباب. واحد وحده وورده. حبيبي كابتن. يلا شباب، صعد الأجواء. إيه. بارك الله. يلا يا ولد، يا ولد، تعال تعال يا ولد.